بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. طبعا يا شباب، في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن خلية الرصاص وتركيبها، وعرفنا إن الآنود عبارة عن ألواح من الرصاص مملوءة برصاص إسفنجي، والكاثود عبارة عن ألواح من الرصاص مملوءة بعجينة من ثاني أكسيد الرصاص، والإلكتروليت حمض الكبريتيك. وكتبنا التفاعل عند الآنود وعند الكاثود. هنفتكر مع بعض برضه لو انا عايز اكتب التفاعل الكلي مره واحده من غير ما نكتب انود وكاثود. سهله يا مستر. الانود رصاص والكاثود ثاني اكسيد الرصاص، وانت قلت لنا ان حمض الكبريتيك بيتأين او بيتفكك ل 4 اتش موجب و2 اس او 4 سالب. تمام. يبقى الاثنين رصاص هياخدوا الاثنين كبريتات وطلعوا لنا 2 بي اس او 4، والاربعه هيدروجين هياخدوا الاثنين اكسجين مع الالكترونات اللي هتطلع من الرصاص وبسبب الرصاص، ويدينا 2 ميه. انا كده كتبت التفاعل الكلي من غير ما اكتب تفاعل انود الكاثود واجمعهم. طب ليه كتبت التفاعل الكلي يا مستر؟ عشان عايز اتكلم دلوقتي عن تفاعلات الشحن. يعني ايه يا مستر الشحن؟ البطاريه اللي عندي فرغت الشحنه اللي فيها وعايز اشحنها تاني، بس انا عايز افهم الاول ازاي فرغت الشحنه. بيقول لي هنا طول استعمالي او طول استخدامي لبطاريه السياره بيعمل ايه؟ بيخلي شد التيار الناتج منها بيقل. طب ليه بيقل شد التيار؟ قال لي علشان الحمض بيكون مخفف اكتر من اللازم، انا بيتكون عندي ميه كتير. تفاعل التفريغ بيطلع لي ميه، ده تفاعل التفريغ. طلع لي ميه، اصبحت الميه بقت كتيره، اصبح الحمض مخفف اكتر من اللازم. ايه كمان؟ الرصاص اللي هو الانود وثاني اكسيد الرصاص اللي هو في الكاثود بيتحول الى كبريتات رصاص. يبقى تفاعل التفريغ نتج عنه زياده تخفيف حمض الكبريتيك بالميه، بقى في ميه كتير، ونتج عنه تحول الماده بتاعت الانود والماده بتاعت الكاثود اتحولوا هما الاثنين لكبريتات رصاص 2 بي اس او 4، وبالتالي البطاريه محتاجه تتشحن تاني، محتاجه اعاده شحن. لازم نحولها بقى، نشحنها بقى. هي كانت شغاله تفريغ خليه جلفانيه، لما هنشحنها هنحولها لخليه تحليليه او الكتروليتيه، هتعتمد على مصدر خارجي من الخارج، مصدر تيار كهربي من الخارج. فهنوصل القطبين بتوع المركم او بتوع بطاريه السياره او المركم او بطاريه رصاص حمضيه، هنوصلهم بمصدر خارجي للتيار بس جهده اكبر من جهد البطاريه. احنا قلنا البطاريه 6 خلايا، كل خليه ب 2 فولت، يعني 12 فولت توصيل على التوالي. يبقى هنوصلها بمصدر جهده اكتر من 12 فولت. ايه اللي هيحصل؟ التفاعلات هتتعكس. تتعكس ازاي يعني يا مستر؟ تعالى بص معايا. انت كنت بتقول لي يا مستر عند الانود البي يتحد مع الاس او 4. تمام. وكان بيدينا بي اس او 4 واثنين الكترون. انت عكست الكتابه يا مستر. ايوه، كنت بكتب بي زائد اس او 4 يدينا بي اس او 4 الكترون. لا، انا عكست. التفاعل اللي كان بيحصل في الانود في الخليه الجلفانيه، لما وصلتها بمصدر خارجي التفاعل ده هيحصل عند الكاثود في الخليه التحليليه. يبقى التفاعل اللي عند الانود هيحصل عند الكاثود، والتفاعل اتعكس، النواتج بقت متفاعلات والمتفاعلات بقت نواتج. تمام. وده تفاعل اختزال. كنت بقول ان البي هناك بيتحول بي موجب 2 اكسده، ده بقى اختزال العكس. تفاعل الانود في الخليه التحليليه لما وصلتها بمصدر خارجي اللي هو كان في الكاثود الاول، هيحصل ايه؟ وهنعكس التفاعل برضو. البي اس او 4 والاثنين ميه هيحصل له اكسده ويرجع يبقى بي او 2 زائد 4 اتش موجب
زائد SO4 زائد 2 الكترون. يعني يا مستر اللي كان بيحصل عند الانود بقى عند الكاثود، واللي كان عند الكاثود يبقى عند الانود، والاكسده تحولت لاختزال، الاختزال تحول لاكسده، وعكست التفاعل، عكست المعادله. ايوه، لما نجمع المعادلتين اللي كاتبهم دولت، الاثنين الكترون هتروح مع الاثنين الكترون، وهيفضل المنظر عامل كده عندي. ادي بي اس او 4 بي اس او 4 يبقوا 2 2 بي اس او 4 زائد 2 ميه، هيديني بي زائد بي او 2 زائد 4 اتش موجب زائد 2 اس او 4 سالب 2. ده بيسموه تفاعل الشحن او شارج، اللي هي الشحن، وطبعا تفريغ ديسشارج. يبقى لما جمعت المعادلتين جبت معادله الشحن. خلي بالك ان معادله الشحن ديت عكس معادله التفريغ، عشان قلنا هنا الخليه هتشتغل خليه جلفانيه ثانويه بيحصل فيها تفاعل اكسده واختزال تلقائي انعكاسي، يعني انا عكست المعادلات. يبقى انا كده شحنت البطاريه. قلنا تاني، بوصلها بمصدر للتيار الكهربي الخارجي اكبر من جهد الخليه، اكبر من 12 فولت. بتتحول كبريتات الرصاص اللي طالعه عند الانود والكاثود ترجع تاني الى رصاص عند الانود وثاني اكسيد الرصاص عند الكاثود. طبعا ده ده ترجع للانود والكاثود بتاع الخليه الايه الجلفانيه اصلا. لو انا بتكلم وانا بشحنها بيتحول البي اس او 4 لبي عند الكاثود في الخليه التحليليه، بتحول لبي او 2 عند الانود في الخليه التحليليه اللي هي اثناء شحنها، ورجعت تركيز الحمض زي ما كان. بعد كده السؤال المهم، وترى يا مستر احنا بنشحنها ازاي وهي في الايه في السياره؟ بيستخدم الدينامو اللي في السياره في اعاده شحن البطاريه اول باول. يعني انا بشحنها عن طريق الدينامو. يستخدم الدينامو في اعاده شحن بطاريه السياره اولا باول. اصبح البطاريه بتاعت السياره ديت التفاعل الكلي بتاعها اهو، بي زائد بي او 2 زائد 4 اتش موجب زائد 2 اس او 4. ده بيتحول الى 2 بي اس او 4 زائد 2 ميه. التفاعل كده تفريغ او ديسشارج، العكس شحن او شارج. بالنسبه للقوى الدافعه الكهربيه للبطاريه، احنا قلنا يا شباب ان البطاريه ديت جهد الخليه هيساوي جهد الاكسده زائد جهد الاختزال. جهد الاكسده 36% فولت، جهد الاختزال 1.69% فولت، مجموعهم تقريبا 2 فولت. طبعا هم 6 خلايا، يبقى 6 خلايا ايه للبطاريه؟ 2 في 6 بتساوي 12 ومتصلين على التوالي زي ما احنا عارفين من الفيزياء. طب انا عاوز اكشف عن حاله البطاريه، هل البطاريه مشحونه ولا غير ايه مشحونه؟ ده الطرق الاولانيه القديمه، بنستخدم جهاز اسمه الهيدروميتر. ده جهاز لقياس كثافه السوائل، بنقيسه كثافه السائل. لو كانت حمض الكبريتيك اللي موجود فيها بنقيسه كثافته. لو كانت البطاريه كامله الشحن
لما تكون كثافة الحمض محصورة بين 1.28% إلى 1.3 جرام على السنتيمتر مكعب. يبقى لو كثافة الحمض اللي موجودة ما بين 1.28% إلى 1.3 تبقى البطارية كاملة الشحن. لو كانت أقل من 1.2، أقل من 1.2 جرام على السنتيمتر مكعب، تبقى البطارية محتاجة لإعادة شحن. تحتاج لإعادة شحن. يبقى البطارية لو كانت الكثافة بتاعت الحمض من 1.28% إلى 1.3، تبقى البطارية كاملة الشحن. لو أقل من 1.2 تبقى محتاجة لإعادة الإيه؟ الشحن. في عندنا بعض التعليلات أو بعض الملاحظات عايزين نعرفها على بطارية السيارة. الملحوظة الأولانية، تعتبر الخلايا الثانوية أو المراكم بطاريات لتخزين الطاقة. الخلايا الثانوية زي مركم الرصاص، تعتبر الخلايا الثانوية بطاريات لتخزين الطاقة. ليه؟ لأن لما بنشحنها تتحول الطاقة الكهربية لصورة طاقة إيه؟ كيميائية تتخزن فيها. الطاقة الكهربائية اللي جاية من بره نحولها لطاقة كيميائية تتخزن فيها، نرجع نحولها عند اللزوم لطاقة كهربائية مرة إيه؟ أخرى. السؤال الثاني أو الملحوظة الثانية، مركم الرصاص من البطاريات الحامضية، لأن الإلكتروليت المستخدم فيه هو حمض الكبريتيك المخفف، عشان كده حامضي. يبقى هو طبعا بطاريات حامضية، ان الإلكتروليت فيها حمض الكبريتيك المخفف يبقى هي حامضية. طبعا بطارية السيارة تعمل كخلية جلفانية وخلية إلكتروليتية. تعمل كخلية جلفانية أو إلكتروليتية أو تحليلية يعني. ليه؟ تعمل كخلية جلفانية عند تشغيلها، عند التفريغ بتحول الطاقة الكيميائية لطاقة كهربية، وبتعمل كخلية إلكتروليتية أو تحليلية عند شحنها، تحول الطاقة الكهربية اللي جاية من بره لطاقة كيميائية. الملحوظة الرابعة المهمة، بطارية السيارة بتمثل خلية انعكاسية. ليه؟ لأن أنا عند إمدادها بمصدر خارجي للتيار الكهربي أكبر من جهده أكبر من جهد الخلية، تنعكس تفاعلات الأكسدة والاختزال في الأقطاب. الأكسدة تحول الاختزال، والاختزال تحول إلى أكسدة. يبقى تاني، بطارية الرصاص تمثل خلية انعكاسية لأن أنا لما بنمدها بمصدر خارجي للتيار الكهربي جهده أكبر من جهدها، بتنعكس تفاعلات الأكسدة الاختزال والعكس داخل البطارية. ده بالنسبة لبطارية الرصاص الحامضية. لو في أي سؤال اكتبوا لي في التعليق، ولو في أي ملحوظة عندك اكتب ابعتها لي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.